أبا عبد الله. ما أسمعك ليش؟ يا أبا عبد الله. يا أبا عبد الله. يا أبا عبد الله. تحيدر بيا حاله من دارة الخيالة من الرعب تشجيله ما ظل يا خويا حيله جاوبها والمدمع دم حكم الله بينا تحتم لازم يا زينب باكر يصير الذي ما صاير. هي لازم يا زينب باكر يصير الذي ما صاير. من أوقف بميداني ومحاوط بعدواني من أوقف بميداني ومحاوط بعدواني من كل كتر يلفوني كل كتر يلفوني اسهام ونبل يرموني اسهام ونبل يرموني بالحجر يا اختي صوابي وامسح الدم بثيابي بالحجر يا اختي صوابي وامسح الدم بثيابي بجبد المثلث يقطع ومن ظهري يا اختي يطلع من ظهري يا اختي يطلع وترس جفوف بدمي وعلى الحرب يضعف عزمي يثقل علي سلاحي ويبهضني نزف جراحي من المهر اتقنطر وعلى التربة اتعفر اعمل وساد الخد والعطش ما رد جبتي اعمل وساد الخد والعطش ما رد جبدي اصرخ وادير عيوني قطرة عذب اسقوني اصرخ وادير عيوني قطرة عذب اسقوني لكنهم بلا ذمة يستوحدون بهجمة ويطعني هذا بحربه يطعني هذا بحربه والضربة فوق الضربة وذاك بسهم يرميني بنص حاجبي وجبيني والشمر يقرب لي وبسيف ناوي علي
وبسيفه ناوي علي يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين صيح يا والشمر يقرب ليا وبسيفه ناوي عليا وبسيفه ناوي عليا وسط السيف بنحري ابقى سليب وعاري واتشفن من الذعري واتشفن من الذعري واتشفن من الذعري والخيل تطحن عظمه وبيها يتقلب جسمه ومن صدري تقصد لكم يا اختي وتثور عليكم تلفي وتدوس عتابك وتفرهد باطنابك ما تبقى لكم خيمه ومسدود درب الهمة وهناك زيد ونينش وهناك زيد ونينش وبعد هول النجف دير بعينك علي صيحي يا حيدر وينك الحق يا ابويا حسينك وصيحي يا حيدر وينك الحق يا ابويا حسينك والام الحسن ناديها وباللي يجرى خبريها خبريها ابنك عارف وتشفن من الذعري وتشفن من الذعري ما حد حمل كافور ما حد حمل كافوره ولا يا فاطمه ما